مشينا مشينا يعني لا باز دو دوني ديالنا، غادي نخدموا اون نوفيل روكيت، كرياسيون دو روكيت. شنو هما لي طابل اللي نخدموا عليهم؟ لا طابل كليون، كوموند، فورنيسور واش غنحتاجوه ولا لين كوموند او برودوي. اذا قلنا الفورنيسور ما غاديش نحتاجوه، سي بون. لي طابل هادو اللي حطينا كلهم ils sont en liaison équijointure، حنا مازال كاينين في ليكوجوانتير. فوالا واخا دونك نبداو نحطو في لي شون. اشنو غنحتاجو في لا طابل كليون؟ دونك قالوا لي ليست، ليست دي نيميرو، ليست دي كليون ياك على ما اظن. نعاود نشوف لانني ما عقلتش السؤال مزيان، نعاود نشوف نتاكد. دونك قالوا لي ليست دي نيميرو دو كليون، اذا غنحتاج لي نيميرو دو كليون ماشي لي نون. نيميرو دو كليون غنحتاج لي نيميرو دو كوموند، نيميرو كليون، نيميرو كوموند. Et ligne par client, on a une quantité fois le prix unitaire. On a enregistré la requête, bien sûr, avec le nom d'une facture. OK. Donc, رجعوا la base de données ديالنا. Numéro de client, on a من la table client. Numéro de commande, من la table commande. La quantité, on a من ligne commande. PI ou le prix unitaire, on a من la table produit. Ou ligne par client, ligne par client. Donc, je répète, non, يعني هنا ligne هذه اللي سميناها ligne par client غادي نحسبها هي la quantité fois le prix unitaire. La quantité fois le prix unitaire. إذا هنا غادي نكتب ligne غنسمي هذا الشون ligne par client. Ligne par client. وغادي ندير دو بوين، دائما كما قلت لكم كتكون متبوعه بدو بوين ماشي ايكال، وغنقول ليه حسبها اونتر كروشي. غدير لا كونتيتي، فيت اتونسيون كونتيتي خاصك تكتبها كيما مكتوبه عندك هنا، يعني عندك او اكسون دير او اكسون، الا كتبتيها لي غلط هنا ما غاديش يعرف لا كونتيتي، خاصك تكتبها كيما مكتوبه عندك في لا طابل. دونك اونتر كروشي كونتيتي، نسد الكروشي ديال الكونتيتي فوا مضروبه فاش نفتح عاوتاني الكروشي وندير بي اي بري يونيتير فوا بي اي، نسد الكروشي ديال بري يونيتير. اذا ها هي لا فورمول كامله هنا. دونك لين بار كليون دو بوين، شنو هي؟ هي لا كونتيتي فوا لو بري يونيتير. سي بون، نيكزيكيتي لا روكات ديالي. فو فويي لاحظوا النتيجه اللي عطانا. هو عطاني لي نيميرو دو كليون هنا، لي نيميرو دو كوموند حداهم، لي كونتيتي، لي بري يونيتير، وحسب لي واحد لو شون جديد يسماه لين بار كليون. هذا ما كاينش عندي في لي طابل، ولكن انا حسبته. كيفاش تتحسب هذا؟ شدينا هاد لي كونتيتي وضربناهم فاش؟ في البري يونيتير وعطينا النتيجه هنا. هادشي اللي دار هو. اوكي نقراو مثلا غنقولوا لو كليون اللي عنده رقم 3 دوز لا كوموند رقم 1. اش فيها؟ فيها 4 ديالاش؟ ما عرفناش ديالاش لان احنا ما درناش لا ديزينياسيون. 4 ديال لي برودوي بصفه عامه اللي الثمن ديالهم 27 درهم. لين بار كليون هذه اللي تحسبات جديده غادي يخلص يعني 108 ديال الدراهم. منين جاتو هاد 108 ديال الدراهم؟ شدينا يعني شحال خدا 4 ديال لي برودوي اللي كيديروا 27 درهم لواحد، ضربتيها في 4 غيخلص 108 يا نسي دو سويت. دونك هادشي اللي كان مطلوب لينا هنا في هاد لا كوموند، في هاد لا روكيت. ابري اون فوا كندير لا روكيت ديالي بيان سور كنفيرمي كيما العاده. هو كيقول لي غتسميها روكيت 22
انا بيان سور غادي نسجلها وي، ولكن خصني نبدل لها الاسم. غادي ندير الاسم اللي قالوا لي هما، نرجع نوريكم عاوتاني الاسم اللي قالوا لي شنو غتسميها. قال لي غادي تسميها لين اندرسكور فاكتور، نسميوها لين فاكتور. اوكي، دونك غادي نسميوها لين فاكتور. دونك هنا جي في شونجي روكيت 22 باغ لين اندرسكور فاكتور. Voilà. Puis valider, bien sûr. OK. صافي دونك لاحظوا هنا في لا ليست ديال لي روكيت اللي صايبنا لحد الساعه كاملين، هنا غنلقاو لا روكيت ديالنا اللي سميتها لين فاكتور. vous voyez. C'est bon, donc je me déplace toujours bien sûr vers l'autre document, voilà, pour voir la dernière question fait de la partie il y a les roquettes sur plusieurs tables avec équijointure. نتمنى تكونوا فهمتوا معنى ديال l'équijointure. Alors, la question numéro 6. Avec client et ligne facture. دابا لاحظوا هنا اش قالوا لينا، يعني بحال غادي نخدم بطابل مع روكيت. العاده حنا يعني لحد الساعه يعني دائما تنخدموا على طابل او على بليزيور طابل. اما دابا بحال غنجبد المعلومات منين؟ بحال غنجبدهم من لا طابل كليون ومن لا روكيت لين فاكتور. واش هذا ممكن؟ وي ممكن. في لاكسيس ممكن تاخذ دي دوني من ان اوتر، يعني روكيت غتاخذ لي دوني ديالها من روكيت وحده اخرى. اذا لحد الساعه كنا عرفنا بان لو روكيت كتاخذ لي دوني ديالها من لي طابل، ولكن كما كتشوفوا في هذا السؤال غادي ناخذوا المعلومات من لا طابل كليون او ميم طون غناخذوا معلومات من لا طابل لين فاكتور. شنو مطلوب ندير على هاد الجوج، لا طابل كليون و لا روكيت لين فاكتور؟ شنو مطلوب ندير؟ السؤال قال لك اعطيني لا سوم ديال اش؟ دي الشون لين بار كليون. هاد لي الشون هادو عطاك دير لا سوم ديالهم avec affichage des numéros et des noms de clients reliés dans la source par la souris, la table et la requête par le champ numéro client. Enregistrez cette requête en CA brut, chiffre d'affaires brut. واش فهمتوا السؤال ولا نعاودو؟ نعاودو واقيلا، لان سؤال اللي هو كتلاحظوه مكون يعني من بليزيور بارتي، خصنا نفهموه مزيان باش يمكن لينا نديرو هاد يعني السؤال بطريقه صحيحه. دونك انا ديجا فهمت دابا بان غنخدم على لا طابل كليون وعلى لا روكيت لين فاكتور. صافي هذيك كنظن تفاهمنا عليها، ما عليها هضره. اشنو مطلوب ندير عليهم؟ لا سوم. الا عقلتوا ملي كنبغيو نديرو لا سوم او المينيموم او الماكسيموم او بيان لو مينيموم او بيان لو ديرني لو برومي، اش كنت قلت لكم هذا اش كيتسموا هاد النوع ديال لي روكيت؟ خدمناهم في الحصه اللي فاتت اللي قلنا كيتسموا دي روكيت ستاتيستيك، روكيت دو سيليكسيون افيك كالكول ستاتيستيك. كأن اذا هذا النوع ديال لي روكيت اللي عقلتو كنا كنديرو على هذاك السين ديال سيغما اللي هو السين ديال توتال، ضروري باش كنزيدو هذيك لا لين اوبيراسيون باش يمكن ليا نختار ان فونكسيون ستاتيستيك تيل كو سوم مينيموم موين بروميي ديرنيي اكسيتيرا. كنا ديجا شفنا الحصه اللي فاتت. اللي ما شافتش راه غادي الحصه اللي فاتت رانا غادي نلوحها كما قلت لكم من هنا لواحد الساعه ولا هذا غنلوحها لكم في الجروب ديال الحصه اللي فاتت لي دو سيونس اللي كنا درنا قبل. دونك قلنا باش نخدموا لا سيونس سوم des champs lignes par client avec affichage des numéros et non. numéro le nom ديال الكليون ملي غنجيبهم من لا طابل كليون ياك، واش غناخذ من لين فاكتور؟ غناخذ منها هذا الشون اللي هو لين بار كليون. نظن واضح، وهذه غندير لها لا سوم. يلاه نمشيو نشوفوا لا روكيت ديالنا. comment faire bien sûr pour réaliser cette requête. Donc je vais partager avec vous la base de données.
toujours dans le menu créer, je vais choisir création de requête. اشنا هما لي الشون اللي غادي باردون لي طابل اللي غادي ناخذوا اللي غنخدموا بهم لا كيسيون سي لا طابل كليون اجوتي و ان روكيت اللي هي لين فاكتور ملي غنجيبها لاحظوا معايا هنا لاحظوا لي زونغلي اللي كاينين هنا هاد لونغلي اش مكتوب فيها طابل اذا كيافيشي لك هنا لي طابل ولا كليكيتي على هاد لونغلي روكيت اش غيوقع غادي افيشي لك لي روكيت اللي عندك هنا فوي بغيتي تافيشيهم بجوج يعني لي طابل ولي روكيت غتكليكي على لي دو غادي يعطيك لي طابل هما الاولين ومن بعد غيافيشي لك لا ليست ديال لي روكيت اللي عندك باش تختار هنا فهمنا كيفاش نديروا هذه العمليه اذا اختاريت من لا طابل اشنو اختاريت كليون غنمشي لي روكيت اش من روكيت غنخدم عليها غنخدم على لا روكيت لين فاكتور غندير اجوتي بوي فيرمي غتلاحظوا بان لا بيان سور هما قالوا لي تما في السؤال الا ما كانوش مربوطين راه وراوك كيفاش كتربطهم ولكن الا جاوك مربوطين سي بون نعاود نرجع باش تشوفوا مزيان السؤال نورمالمون هذا هي كومبليمون ديال لا كيسيون لاحظوا هنا اونتر بارونتيز اش قالوا لينا قال لك غوليي دون لا سورس بار لا سوري يعني لا سورس ديال لا طابل كليو مع من مع هذيك لا روكيت اللي هي لين فاكتور قال لك لا طابل اي لا روكيت باغ لو شون نيميرو دو كليون الا ما كانوش مربوطينش غادي تربطهم انت باغ لو شون نيميرو دو كليون دونك حنا ما عندناش هذا البروبليم لان ديجا كما كتلاحظوا la table ديال le client عنده déjà une relation bien sûr c'est une relation externe on va voir ça avec la requête اللي هي la requête ligne اللي هي la requête ligne par client pardon اللي هي la requête ligne facture اذا نرجعوا bien sûr la base de données ديالنا فوالا اختاريت دابا هادو اللي غادي نخدم بهم سي لا طابل كليون اي لا روكيت لين فاكتور اوكي اش قالوا لي خذ من لا طابل كليون قال لي نيميرو كليون اي لو نون ديال الكليون ياك ما غلطتش لو نيميرو اي لو نون نعاود نتاكد اخي نعاود نتاكد فوالا اش قالوا لي ها هو النيميرو اي لو نون ديال الكليون اذا بجوج سي بيان لا روكات الاخرى غناخذ منها لين بار كليون لان غندير لهم لا سوم فوالا اذا غناخذ من هنا شنو غناخذ هذا الشون اللي هو لين بار كليون خاصني هاد لين بار كليون ندير لها هنا الصوم كيفاش قلنا كنديروا الصوم كنا كنجيو هنا الفوق هنا توتو دونك سين سيغما بور لو توتال تكليكي عليها هي كتكليكي عليها كتزادك واحد لا لين هنا سميتها اوبيراسيون روغروبمون اللي عاود كليكيتي عليها غتحيد لك هاد لا لين فويي اذا كنكليكي على هادي كنخلي هنا روغروبمون خلي هنا روغروبمون هادشي راه دوينا عليه في الحصه اللي فاتت وهنا غادي تختار اش من فونكسيون ستاتيستيك اللي بغيتي تستعمل واش الصوم لا مويان مينيموم ماكسيموم كونت اكسيتيرا انا غنحسب هنا بيان سور لا صوم وقلنا هنا قالوا لنا لا صوم ديال لي لين بار كليون سي بون دونك اختارينا لا صوم ديال لين صافي سي بون هادشي اللي مطلوب ندير دابا اكزيكوتي لاحظوا بهجه شحال عنده لا صوم ديال اللي عنده في لين بار كليون عنده 46572 تحسب مسيو صبري شحال عنده في لا صوم عنده 5100.6 جرير شحال عنده 918 فريس شحال عنده 975 دونك هو مشى دار لينا لا صوم اوتوماتيكمون ديال هذاك لو شون لين بار كليون qui existe dans la requête ligne facture. Ok, très bien. Donc maintenant on va enregistrer bien sûr notre requête sous le nom هنا اش قالوا لنا سميها CA brut جو كخوا قالوا لنا شيفر دافير بروت هذا السميه اللي غنسميوها هاد الروكيت على اي نمشيو نعاودو نتاكدوا اش قالوا لنا ملي نكملوا اش نسميوها لاحظوا هنا قال لك enregistrer cette requête en
CA brut. Chiffre d'affaires brut. ديروا واحد الاندرسكور بيناتهم. CA brut. علاش؟ لأن ممكن غنحتاجوها حتى هي أبخي. غنحتاجوها حتى هي أبخي. ألوغ غادي نمشيو بيان سور نديرو لونجيسترمون ديال لا روكيت ديالنا. روكيت دونك enregistrer la requête. شكون اللي دخل عندنا دابا هنا وداير ميكروفون؟ صافي سي بون. الوغ دونك جو في تيرميني. كما قلنا غادي نرجعوا لا باز دو دوني ديالنا بارطاج وغادي نسميوها بيان سور CA underscore brut chiffre d'affaires brut. Ça y est, on valide. OK. Voilà, donc on a arrivé, si vous voulez, à la fin, bien sûr, ديال هاد لي تيب ديال لي روكيت اللي شرحنا اليوم اللي هما لي روكيت bien sûr de sélection. Les requêtes de sélection sur plusieurs tables liées avec كما كتشوفوا requêtes sur plusieurs tables liées باش la relation equijointure. وشفنا 6 ديال لي زيكزارسيس اللي درنا على هاد النوع ديال لي روكيت. كنظن دابا استطعتوا انكم تعرفتوا يعني كيفاش ممكن تخدموا لي روكيت دو سيليكسيون سيغ بليزيور تابل بصفه عامه وبيان سور اللي تيكونوا لي افيك ليكويجوانتور. وحنا شرحنا شنو هي ليكويجوانتور وشفنا دي زيكزامبل ودي زيكزارسيس سي فولي اللي هما مختلفين كل واحد يعني زدنا فيه شي حاجه. ولاحظتوا بان اون كومبيني حتى هذاك الشيء اللي كنا شفناه في الحصه اللي فاتت يعني استعملنا حتى لي روكيت بارامتر لي روكيت باردون دو لي روكيت افيك كالكول ستاتيستيك اكسيتيرا. غادي ندوزو دابا يعني النوع الثاني ديال لي روكيت توجور دو سيليكسيون و توجور سير بليزيور تابل ولكن هنا قال لك جوانتور اكسترن. لا جوانتور اكسترن ماشي ايكو جوانتور. غتقول لي كيفاش جوانتور اكسترن؟ اذا باش نفهموا وكيفاش كنديروا لهاد لا جوانتور اكسترن نقراو هاد لا ديفينيسيون ونشرحوها. دون لا سورس d'une requête externe, la nature de relation entre tables est modifiée par double-clic sur le trait de relation. Le choix 1 correspond à l'équijointure. Les choix 2 et 3 autorisent l'affichage des enregistrements qui ne satisfont pas l'égalité des clés. Des requêtes externes sont souvent employées pour mettre en évidence les enregistrements d'une table qui n'ont pas de lien avec une autre. اش هادشي كتقول يا استاذ؟ راه ما فهمنا حتى حاجه في هادشي اللي قلتي دابا. جو سي دونك جي في فوز اكسبليكي. نمشيو اكسبليكاسيون بالحاجه باش نفهموا كاملين اش كنقصدوا بهاد النوع ديال لي روكيت اللي هو روكيت سير بليزيور تابل ليي جوانتور اكسترن. المساله الاولى اللي خصها تثير هنا يعني الانتباه ديالكم في هاد لا ديفينيسيون سي فولي هو ان قال لك عندك الامكانيه انك تغير لا ناتور ديال لا غولاسيون. ممكن تبدل لا غولاسيون النوع ديالها. قال لك الا بغيتي تبدل النوع ديال الغولاسيون اش كدير؟ قال لك كتمشي نفس الشيء. راه ما عطاني ان ميساج بان باقي 10 دقائق. دونك 10 دقائق صافي. دابا هنا غادي نكمل. الا كملت 10 دقائق نكون ان شاء الله كملنا. نيت اصلا غنجيو تقريبا قد دونك غنحاول نسرع شويه باش نكمل هاد لابارتي هادي. اوكي 10 دقائق صافي. دونك تكون فان ديال لا سيونس ديال اوجوردي. اوكي دونك اون فا فوار لاندي ان شاء الله نعاودو نشوفو في حصه اخرى. دونك نكمل. قلنا لا ناتور ديال الغولاسيون اونتر تابل اي موديفي بار ان دوبل كليك. يعني كتمشي فوق الغولاسيون كدير دوبل كليك عليها. ملي كدير عليها دوبل كليك غيعطيك واحد 3 ديال الاختيارات. تيقول لك شوا 1 شوا 2 شوا 3. قال لك اودي الا اختاريتي شوا 1
راك اختاريتي بحال درتي هاد الغولاسيون غتكون من نوع ايكو جوانتير وهي اللي دوينا عليها قبل. قال لك الا اختاريتي لي شوا جوج وثلاثه راه هنا يعني بحال هنا غادي تختار هاد لا جوانتير اكسترن. اذا الا بغيتي جوانتير اكسترن كدير يا اما شوا جوج يا اما شوا ثلاثه. qui autorise l'affichage des enregistrements qui ne satisfont pas l'égalité des clés. يعني العكس ديال اللي قلنا بالنسبه لك جوانتير، قلنا خصنا لي كلي يكونوا ايغو، يعني الكلي اللي كاين في هاد لاطابل يكون في الجهه الاخرى. هادي قال لك يعني ممكن لي طابل يعني اللي ما عندهمش يقدروا يكونوا مليين بدي شون اللي هما ديفيرون، يعني ما تكونش عندنا انيغاليتي دي كلي، دي كلي بريمير بيان سور ديال لي طابل. صافي فهمتوا؟ مزيان. لي روكيت externes sont souvent employés pour، يعني امتى كنستعملوا هاد لي روكيت اكسترن؟ امتى؟ قال لك ils sont souvent employés pour mettre en évidence les enregistrements d'une table qui n'ont pas de lien avec une autre. يعني ملي كتبغي تبين شكون هما لي زونجسترمون اللي عندي في لا طابل اللي ما عندهمش علاقه مع لوطخ طابل. صافي كنظن واضح دابا. بيان سور باش غنكون واضح اكثر هو غادي نديرو يعني عندنا جوج ديال لي زيكزارسيس على هاد لابارتي وغتفهموا مزيان، غتفهموا مزيان وغتفهموا حتى ليتيليتي ديال هاد لي جوانتور اكسترن والامبورطونس ديالهم فين كاينه. يلا تبعوا معايا، انا غادي نبارطاجي معكم لا سويت ديال هاد الدوكيمون. لا سويت ديال الدوكيمون جو شيرش او ايتيل. فوالا ها هو واخا مقلوب ماشي مشكل، ما كيتقلبش ليا هنا، ما علينا. اذا غنقرا انا السؤال واخا مقلوب واخا غادي ندوخكم شويه ولكن لان ما بقاش لي الوقت نيت غيتكمل هاد 10 دقائق. كاينين غير جوج اسئله، السؤال الاول وها السؤال الثاني، من بعد غندوزو لنوع اخر ديال لي روكيت اللي هو روكيت دو سيليكسيون افيك بارامتر. غادي نخليوها ان شاء الله الحصه اخرى ابري، دونك الحصه الجايه ممكن غنكملوا لينكس، دونك من بعد ان شاء الله غادي نعقلوا بان وصلنا لي روكيت دو سيليكسيون افيك بارامتر غنشوفوها ابري. اذا شنو هو السؤال؟ سور خصني نقلب راسي باش نقرا هذا السؤال. Sur client et commande, liste des clients n'ayant pas passé de commande. يعني قال لك غتخدم على لا طابل كليون لا طابل كوموند. قال لك غتافيشي شكون هما لي كليون اللي ما دوزوش لي كوموند. دونك هنا source client et commande, double clic sur lien choix 2 باش نديرو relation externe. sortie numéro et nom de client, donc غنديرو النيميرو لو نون ديال الكليون والنيميرو ديال الكوموند. افيشي كونسيديري، وهنا غتلاحظوا بان المساله غادي نديروا واحد اي نول. لاحظوا هنا في الكريتير اي نول. انا غنشرح لكم هادشي بيان سور في لا روكيت باش كومسا غادي تفهموا مزيان. اذا غنمشي لا روكيت مباشره. اوكي دونك غادي نبارطاجي معكم لا باز دو دوني. غادي نمشي بيان سور ندير روكيت، غادي ندير كليون وغندير كوموند. جو فيرم لا طابل كليون، غادي ناخذ منه النيميرو دو كليون ولو نون ديال الكليون، ولا طابل كوموند غناخذ منه النيميرو دو كوموند. ياك هادشي اللي قالوا لي. يا بخي دونك هاد الغولاسيون هادي خصني نبدلها. كيفاش كندير؟ كنجي فوقها بالضبط، شوف الراس ديال البوانتور ديال لا سوري فوق بالضبط هنا، دير دوبل كليك فوالا غتخرج لك واحد الفناتر بحال هادي. اش فيها؟ بروبريتي ديال لا جوانتور. كاين عندك ثلاثه ديال الاختيارات، ها واحد ها جوج ها ثلاثه. قلت لكم قبيله بان واحد الكوريسبون ليك جوانتور هو اللي تيكون بار ديفو، ولا درتي جوج ولا ثلاثه راك بحال قلتي لي حولها ليا جوانتير اكستير. قال لك غناخذوا حنا مثلا جوج وندير اوكي. لاحظوا هنا كيفاش كيولي كيتزاد لك واحد الفلاش هنا، لاحظتوا كيتزاد واحد الفلاش هنا. كتعرف دابا هاد لا جوانتير النوع اكستير الي اكستير. صافي عرفنا كيفاش كنبدلوها. اذا حنا بدلنا دابا هادي، دابا هنا جوانتير اكستيرن ياك. واش غنزيد؟ قال لك شكون هما لي كليون اللي ما عندهم حتى شي كوموند. لاحظوا بعدا غندير واحد القضيه بعدا باش تشوفوها. غادي نخدم لا روكيت بالشكل عادي، انا نخليها روكيت ايكو جوانتير، وغتشوفوا النتيجه كيفاش غتكون. وغتلاحظوا ملي غادي نبدلها يعني جوانتير اكسير غتلاحظوا النتيجه غتولي مختلفه بتاتا، لا علاقه. اذا انا خليتها دابا عاديه رجعتها عاديه يعني ايكو جوانتير. ندير ليكزيكسيون وشوفوا معايا كيفاش غيكون.
واش كيبان لكم السؤال غنطرحوه لكم كاملين ونشوفوا مزيان، واش كيبان لكم شي كليون من هادو ما عندوش نيميرو دو كوموند؟ واش شي كليون من هادو ما عندوش نيميرو دو كوموند؟ كنظن غتكونوا شفتوا كاملين مزيان بان ما كاينش شي كليون ما عندوش نيميرو دو كوموند. تيبان لي البهجه عنده نيميرو هنا، بهجه عنده نيميرو، صبري عنده نيميرو، جرير عنده نيميرو، هذا عنده نيميرو، كلهم عندهم دي نيميرو دو كوموند. السؤال هما اللي قالوا لي، قال لي شكون هما لي كليون اللي ما عندهمش نيميرو دو كوموند. اذا لاحظوا فاش خدمت السؤال بالطريقه ديال لي جوانتير ما بينش لي داكشي اللي بغيت. لاحظوا دابا ملي غنحولها جوانتير اكسير غتشوفوا النتيجه غتكون مختلفه. اذا غنخليها انا اونجستري روكيت 22 وغنعاود ندير فيها غير لا موديفيكاسيون. اوكي اونجستري وغنعاود ندير اون موديفيكاسيون على لا روكيت 22 فين هي فوالا. ها هي غندير مود كرياسيون. غادي نحول بيان سور هاد لا روكيت دابا، غنحولها دابا غندير شوا 2 يعني غنحولها لا جوانتير اكستيرن ونعاود ندير لها اكزيكوتي مره اخرى. انا ما درت حتى شي حاجه، بدلت غير النوع ديال الغولاسيون. هادشي ما قربت لي ما قصتو. لاحظوا دابا هنا اش بان لكم؟ فوالا بان لكم بان واحد جوج ما كانوش باينين لنا قبيله اللي هما شكون؟ مرجاني وطاهري. لاحظوا هاد جوج ما عندهمش ان نيميرو دو كوموند. اذا فاش درنا بليكو جوانتير ما بانوش، وفاش درنا بلا جوانتير اكسترن هذا باش بانوا مزيان. ولكن هما في السؤال واش طلبوا لي نبين اللي عندهم النيميرو واللي ما عندهمش؟ لا، قالوا لي هما في السؤال بين لي غير اللي ما عندهمش النيميرو دو كوموند. اذا هادو نورمالمون ما خصناش نبينوهم. كيفاش غنحيدوا هادو ما نبينوهمش؟ نبينوا غير هادو اللي ما عندهمش النيميرو دو كوموند. ساهله. هنا اش كندير؟ انا غنعاود ندير موديفي لا روكيت ديالي مود كرياسيون ياك. هنا غتجي تحت النيميرو دو كوموند في الكريتير، يعني غتقول لي شكون اللي خاوي، اللي هما خاويين. كيفاش نقولوا ليه اللي هما خاويين؟ تنديروا اي نول، اي نول يعني لي شون اللي ما فيهمش لي نيميرو دو كوموند. ونعاود ندير ليكزيكسيون. لاحظ غادي يبينهم ليا غير بجوج، يعني وهذا هو الجواب على السؤال ديالي. دونك كنظن وصلنا، يعني بقى لي سي با لو طون جو نقطع. جيسبر انني ندير السؤال الاخر كان مازال الوقت. نرجع بيان سور لا ليست ديال دونك جو فيرم فوالا اونجستري بينا كنتصرف مع الوقت. دونك جو بارطاج توجور لي كيسيون فوالا. دونك السؤال الاخير ها هو سيغ فورنيسور اي برودوي، يعني غنخدموا على فورنيسور و برودوي. قال لك عطيني لا ليست ديال لي فورنيسور نايون با دو برودوي اكتيالمون ريفيرونسي، اولا بحال اوترومون دي قال لك شكون هما الفورنيسور اللي كيبيعوا دي برودوي ما عندوش نيميرو، اولا بمعنى اخر شكون هما لي فورنيسور اللي كيبيعوا الكونتربوند عندهم دي برودوي نون ريفيرونسي، شكون هما؟ اذا غنخدم على الفورنيسور والبرودوي. لاحظوا معايا مزيان. اذا غادي نمشي لا باز دو دوني رابيدمون لان وليت كنتسابق جو كوا تكون باقا 2 مينوت كاع ممكن تقطع. بون دونك غادي نمشيو دونك نبارطاجي لا باز دو دوني. فوالا كرياسيون دو تابل، كرياسيون دو تابل. لا تابل اللي غنخدم عليه سي لا تابل فورنيسور والبرودوي. جو فيرم نيميرو، هنا غناخذ لو نون ديال الفورنيسور وهنا غناخذ نيميرو دو برودوي. شكون هو الفورنيسور اللي كيبيع دي برودوي ما عندوش ان نيميرو؟ الا درت دابا باقي ما حولتهاش درت ليكزيكسيون، واش كيبان لكم شي فورنيسور تيبيع شي برودوي ما عندوش رقم؟ لا، غيبان لكم كاع عندهم ارقام. اذا لي فورنيسور هادو تيبانوا ليا كاع مزيانين واخا. ونشوفوا دابا الا بدلناها شنو غيوقع. الا بدلناها واش غيبان لينا شي فورنيسور عنده برودوي ما عندوش رقم؟ اوكي اون فا فواغ. دونك غادي نمشيو بيان سور نرجعوا اونجستري لا روكيت ديالي لو نون 23 وي اوكي، ونعاود نمشي ندير ليها مود كرياسيون باش نعاود ندير فيها التغيير. الوغ هنا غادي نبدل هذا النوع ديال الغولاسيون، غادي نرجعوا غولاسيون اكسترن وغنعاود ندير ليكزيكسيون. بان ليا واحد الواحد ما عندوش